ورجعنا لكم. ومن اروع ما شاهدت فعلا وامتعني هذا الفيديو اللي بيتكلم فيه عن حسن الظن بالله سبحانه وتعالى، وان نحسن الظن بالله وان نحسن الظن بخلق الله ايضا. المفروض ان انت فعلا تحسن الظن بالناس يا اخي، مش لازم كل حاجه تبقى سيئه او نفترض السوء او نفترض ان الحاجه دي سيئه. هنشوف مع حضراتكم فيديو فعلا لموقف من المواقف اللي ممكن يبكي العيون. نشوفه ونرجع لحضراتكم.